فاطمة الزهراء من الدار البيضاء، ونتعرفوا على الاقتراحات اللي غتشارك بهم اليوم. الو فاطمة الزهراء. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا فاطمة الزهراء. بارك الله فيك اختي سناء، كي دايرة؟ لاباس؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. تنسلم بعدا على المستمعات ديال ميد راديو كاملين. مرحبا بسلامك، شكرا. وتنسلم على خالتي ليلى ام ياسين بزاف. ايه، حتى حنا كنوجهوا لها تحية كبيره. ومدام حورية السويخ. واخا. والصديقات ديالي سندوس، سلوى. ايه، تحية لكل الصديقات ديالك. والخال ديالي تا هو اللي في الاستماع، خالي فؤاد. ايه، بلغي لي السلام. ومراته حسنه. مرحبا فاطمة. وكاع الناس اللي تيعرفوني، فاطمة الزهراء اختي عدنان. ايه، مرحبا فاطمة الزهراء، شنو غتقدمي للمستمعات اليوم فاطمة الزهراء؟ اليوم ان شاء الله باذن الله غنقدم لكم les gâteaux glacés. عندي وحده ب ganache chocolat والاخرى ب crème caramel وواحد la bûche. واخا، ان شاء الله باش نربحوا الوقت نبداو بالاقتراح الاول. واخا، على بركة الله غنبداو هاد la génoise اختي سناء اللي غادا نعطي هي اللي غنخدموا بها كلشي. واخا. فيها 4 البيضات، 200 غرام سنيده، خمارة وحده، فانيا وحده، 200 غرام ديال ال force. من الاحسن السر ديال la génoise من الاحسن يكون force، يكون ممتاز. يعني الخاص بالحلويات. خاص بالحلويات. واي جينواز بغينا نديروها ال force ديالها تيتغربل جوج الخطرات. الطريقة تنضربوا البيض مع السنيده مع فانيا مع قبصه ديال الملح، تنضربوهم حتى تيتضاعف الحجم ديالهم بالخلاط الكهربائي. ملي تيتضاعف الحجم ديالهم تنزيدو ال force والخميره، وتنبداو نخلطو غير بديك la passion en bois ولا الخلاط اليدوي غير بشوية. صافي، وتنفرشوها les moules على حسب. انا تنفضل نديروها في plaquette عادية تسرح، ويكون الفران مشعلينو على 170 درجه قبل، يكون سخون، تندخلوها تطيب. تطيب. بالنسبة للفران كاين اللي تيكون عنده الفرفاره four spécial، هذاك تيكون في les pâtisseries، وهذا الناس اللي عندهم في الدار تيكون 10 دقائق تطيب لينا la génoise. والا الا طولات اما كتحرق اما كتنشف بزاف. وفي les fours الاخرين 20 دقيقة حتى ل 25 دقيقة ديال الضوء، 20 دقيقة الفران ديال الغاز 25 دقيقة. واخا، هذه بالنسبة la génoise اللي قلتي غادي نطبقوها يعني في كاع الحلويات اللي غتعطينا اليوم. اييه. واللي بغاها noir تنقصوا من 200 غرام تنقصوا جوج د المعالق كبار ديال ال force، وتنديروا جوج معالق ديال الكاكاو المر. واخا، من هذيك 200 غرام نقصوا جوج د المعالق ونضيفوا المعلقات ديال الكاكاو، نعوضوها بالكاكاو. الكاكاو المر تنعوضوها. وواحد الاضافة اختي سناء، اللي تيبغي la génoise تكون بالنكهات، الا درنا noir ممكن لينا نديرو فيها ال vanille، ممكن نديرو فيها النسمه ديال الكراميل، ممكن نديرو النسمه ديال القهوة. واخا. مفهوم ياك؟ مفهوم la génoise. نمشيو للكريمات. les crèmes ملي تطيب لينا la génoise غنبدا دابا غنعطيك الطريقة ديال كيفاش غنديرو القشده وكيفاش غنديرو la génoise دقه بدقة. تنخرجوا la génoise ديالنا، تنسقيوها بال sirop، اي sirop اللي بغات السيدة. تنديروا الطبقة الاولى ديال la génoise تنسقيوها. الطبقة الاولى في هذه غتكون بيضة. تنضربوا القشده مع السكر glacé حتى تطلع، تنطلعوها مزيان. تنديروا الطبقة الاولى ديال القشده تنسرحوها. ال moule اختياري، السيدة تشوف ال moule اللي بغات. تنديرو الطبقة الاولى بيضاء، تنعاودو نديرو الطبقة الاخرى ديال la génoise تكون noire. مفهوم اختي سناء؟ ياك؟ تنعاودو نسقيوها بما شربات لينا. تنديرو القشده مع معلقه ديال النكهة ديال القهوة، معلقه صغيرة، تنخلطوهم وتنديرو الطبقة الاخرى. وهذه اختي سناء تندخلوها للفريغو، ملي تنديروها جوج طبقات تندخلوهم للمجمد باش تبرد مزيان. وتنجيو تنوجدو واحد ال croquant ديال الشوكولاط واللوز. تنديرو les pépites chocolat من الافضل، ولا اللي ما عندوش تيدير الشوكولاط اللي فيه الغزالة noire، راه معروف. معروف واخا. تندوبو الشوكولاط مع الزبدة، معلقه ديال الزبدة. الو اييه تفضلي كنتبع معاك، تفضلي. مع معلقه ديال الزبدة، وتنديرو نص معلقه ديال النكهة ديال ال vanille ولا اي نكهة بغينا، اختيارية، ما بغيناهاش بلاش. تنديرو les filets d'amandes محمرين ولا مقليين. واخا. تنخلطو ملي تيذوب الشوكولا تنخلطو كلشي. تنخرجو ديك الحلوة ديالنا من الفريغو. تنبداو نحركو، غير ماشي تيدفى، غير بما تخلط لينا كلشي وتنحسو بها بدات تتبرد شي شوية تنكبوها. من الاهم حاجة تكون عندنا ديك la crème باردة مزيان باش ما تتخلطش لينا. واخا. وتنسرحو داك ال croquant ديالنا اللي درنا ديال الشوكولا واللوز حتى تتشد الشكل ديال القالب تاعنا، وتنردوها للفريغو. اييه باش كتقبط راسها مزيان. باش تقبط راسها مزيان. تنعاودو نديرو واحد الطبقة ديال القشده la crème chantilly، تنطلعوها ثاني، تنعاودو نديرو طبقه اخرى. ياك اختي سناء؟ وتنعاودو نردوها للفريغو تبرد مزيان. اهم حاجة في هاد les gâteaux، كاينين الناس تيقولوا لك لا راه ما تيصدقوش ولا تيطيحوا، اهم حاجة هي تتبرد مزيان، خاصها تكونجلا باش يعني تقبط راسها مزيان، باش ما تبقاش تقبط راسها مزيان، باش ما ندخلوش فيها قوة la gélatine. ما تنبغيش انا نخدم الجيلاتين بزاف. واخا. اللهم نوقفوها يعني بالبروده، يعني باش كتقبط راسها مزيان. بالبروده من الاحسن. واخا. تنديروها ترجعوها لل congélateur. تنجيو تنديرو ganache chocolat، تنديرو chocolat noir، les pépites chocolat ولا الشوكولات الاخر ديال الغزالة. تنديرو معلقه ديال الزبدة، الزبدة ما تنديروهاش بزاف، غير معلقه كبيرة. في اي مقدار درنا. تندوبوهم على حمام مريم وتنديرو la crème chantilly. تنديرو la crème chantilly. ما سمعش الشكلاط وجه وليد ولا بنيته؟ بنيوته بيان. بيان تبارك الله. سمعتنا كنهضروا على الشكلاط وجات قالت لك مالك. تبارك الله، الله يخليها لكم. امين يا ربي. تنديروا les pépites chocolat ومعلقة الزبدة، تنديرهم على حمام مريم وتنزيدوا القشده. واخا. وتنخلطهم ديما ganache chocolat. كاين الناس اللي تيديروا ال casserole direct فوق البوطه، لا ديما نخدموه على حمام مريم باش يبقى مزيان. باش كيسيح بشوية وما كيتحرقش. ما تتحرقش لينا وتتبقى القشده، حيت كاين اللي تيخدم فيها ديال الطبخ، انا تندير ديال la pâtisserie خاصة بالحلويات. خاصة بالحلويات، وتنفضل القشده اللي تتباع بالعبار. واخا. تتكون احسن. واخا. تنديرو ganache chocolat، تنخرجوا الكاطو ديالنا وتنكبوه عليها كامل، تنغطيو هذاك الوجه كامل. حتى تتغطى. من بعد تنخليوها تبرد. La décoration اختي سناء، دابا مع راس العام نقدروا نديروا chocolat blanc ب les colorants ونكتبوا بهم. ايه، سنة سعيده. سنة سعيدة او اي حاجه، المهم bonne année، حيت حتى الكتبة فيها واحد الفن، نكتبوا في واحد الرخامه ولا الزليجه ولا غير فوق ال potager، عاد نكتبوا في الكاطو. يعني حتى نطلقوا يدينا كيف تنقولوا، يعني في الكتابه، هذيك الساعة باش ما نغلطوش فيه. وكاين اللي كيكتب مثلا يعني حرف بحرف وعاد كيلصقوا، يعني عاد كيحطوا مثلا B وعاد كيبقى غادي. اييه، واخا. اولا تنديروا papier cuisson، ياك، واحد الخدعه، papier cuisson تنكتبوا فيها بغينا، من الاسهل بحال تنكتبوا في الورقه. تنديروها في المجمد تبرد الا درنا الشوكولا، وتنهزوها غير بشوية وتنوقفوها حنا في الكاطو ديالنا. هذه من الاحسن. واخا، وكاين هذوك les transferts ديال الشوكولاته حتى هما فيهم يعني l'alphabet، ممكن اننا اي، دوك les plaquettes ديال الشوكولاته. دابا تبارك الله. الشوكولا تتسرحيه وتتخليها حتى تتبرد وتتسوسيها منها وتتلصقيها. الله يعطيك الصحة فاطمة زهره، تبارك الله عليك، عطيتينا الجينواز وكذلك كريمة والكاناش اللي ممكن اننا نديروا به حلوة بكل سهولة ان شاء الله ونتقاسموها مع العائلة والحباب بالاحتفال براس السنه. بالنسبة للجناب ديال الكاطو، اللي ما كيبغيش يخليه عريان، تنديروا دوك les doigts باش تنصاوبوا تيراميسو. اييه، واخا، دوك البسكويت الطويل اللي فيه السنيده، مرشوش بالسنيده، واخا. مرشوش بالسنيده. ولا رقائق اللوز. ولا غير بالجليكوز، من الاحسن ما نديروش nappage ولا شي حاجة اخرى، تنديروا غير الجليكوز. بالجليكوز كيلصقوا. الجليكوز تيلصقوا، تيجيو زوينين. واخا، تبارك الله عليك فاطمة زهره. قولي لي دابا نعطيك التورتة ولا نعطيك واحد الكيك بطبقه اخرى ديال واحد الكريمة بالنشا ولا نعطيك un gâteau glacé caramel؟ هاد ال gâteau glacé بال كراميل سهل شويه. فيه la préparation ديالو بحال الاولين اللي عطيتك الاولى. واخا، يلا نمشيو لهذا الاقتراح يكون احسن. دابا بانه يعني كاين حدث خاص، يعني احتفال، نمشيو في هذا الاقتراح ديال الحلوة gâteau glacé، واخا. واخا اختي سناء، تنديرو la génoise. خاصة وانه فاطمة زهراء هذه اول مرة كتشاركي معنا، ياك؟ لا اختي سناء، هذه ثالث مره. ثالث مره. بصراحة ما عقلتش عليك، ولكن مرحبا بك في اي وقت، وتبارك الله راه تعجبني المستمعات لانه عندك واحد الطريقة يعني كتقلي وكتبسطي، يعني حتى المستمعات يسجلوا بسهوله، فتبارك الله عليك، خليك هكا. بارك الله فيك. لا، انا اصلا هضرت. لا، مزيان. من عند الله. وشوفي، فيها خير الحمد لله، لانه يعني المستمعات غادي يسجلوا معك المقادير بسهوله. خليك هكا وتبارك الله عليك فاطمة الزهراء. بارك الله فيك اختي سناء. بالاضافة فقط، انا كنت دويت معك، كنت عطيتك هذا السر ديال المعمول. كانت واحد الاخت عيطات، قرب العيد الصغير كيتفرقع عليها، ما تيقبضش. اختصاصي انا في الطبخ والحلويات. اييه، واخا فاطمة الزهراء، تبارك الله عليك. هذه المرة الثالثه، صافي غادي نعقل عليك ان شاء الله، صافي غادي نحطك في la mémoire. مرحبا. ناخذوا ال gâteau glacé، ياك؟ Gâteau glacé بال caramel. يلا. تنديروا la génoise اللي عطيت له المقادير الاولين، راه المستمعات. قلتي لنا فيها la génoise 4 البيضات و200 غرام السنيده وخماره وحده الحلوة وكيس واحد من ال vanille و200 غرام قلتي لنا ديال الطحين force الا بغينا نديروها بيضة، ولا بغينا نديروها بالشوكولات 200 غرام ديال ال force نقصوا منها 2 معالق ونعوضوهم ب2 معالق ديال الكاكاو. ديال الكاكاو. هذه ب la génoise، واخا. تنديروا اختي سناء الطبقة الاولى تنديروا la génoise. تنديروها noire. تنسقيوها بال sirop ديال القهوه. السيدات كلهم عارفين، ولا نعطي الطريقة ديالو دغيا؟ واخا، تفضلي. تنديروا المهم على حسب الماء، نعطينا بنص لتر، نص لتر ديال الماء بارد مع 2 معالق كبار ديال قهوة سريعة الذوبان حسب الاختيار، وراس معلقه صغيرة ديال القرفه. تتعطي واحد النكهة زوينه. اللي ما بغاش القرفه ما يديرهاش، يدير الباديانه. راه حتى هي زوينه. ومع كاس ديال السكر سنيده. تنديروهم، تنطبخوهم واحد 15 دقيقة حتى 10 دقائق، وغير طلع الغليه ونحيدو نخليو هذا، تنديروه في قرعه ديال الزاج وتنخليوه عندنا في الثلاجه. واخا، اييه، فوق ما نحتاجو. وفوق ما كنحتاجوه تنهزو تنخدمو به. تنسقيو la génoise ديالنا. تنخليوها تشرب واحد شويه، ديما الطبقة الاولى نسقيوها ونخليوها واحد 10 دقائق تشرب مزيان، باش حيت هي الاساس. تنسقيوها، تنديرو نخليوها تشرب، تنديرو الطبقة الاولى، تنديرو تنطلعو la crème chantilly مع السكر. غير واحد اختي سناء، بالنسبة للقشده من الافضل نديروها مع السكر glacé. نطحنوها نطربوها. ما تيطلقش لينا الماء، تتبقى قابطه في راسها. يعني القشده الطريه ملي نكونوا كنطربوها نطربوها مع السكر glacé. مع السكر glacé من الاحسن، ما نديروش كاع السنيده، حيت السنيده ملي تنديروها الا فعلا تطلق الماء، تبدا تطلق لينا الماء. كاينه la crème تتبدا تلعب، ما تتبقاش واقفه. واخا. تنديرو السكر glacé، تنطلعو القشده ديالنا، تنزيدو معاها النكهة ديال الكراميل اللي تتكون خاسره، ماشي ديك اللي تتكون سائله. تتكون في حكيكات دايرين ديال البلاستيك وتتكون ثقيلة هيايا بحال ال confiture. تنديرو معلقه صغيرة في نص سيترو ديال القشده، هذه بالنسبة لنص سيترو، معلقه صغيرة ديال هذيك النكهة. تنحركوها غير بشوية تتخلط كاملة وتنصبقوها. تنديرو الطبقة الاولى بالنكهه ديال الكراميل، وتنعاودو نديرو الطبقة الاخرى ديال la génoise، حتى هي تتكون noire، غادي تنخدموها غير ب génoise noire. تنديرو الطبقة الثانية ديال la génoise noire، تنعاودو نسقيوها بال sirop، وتنديرو طبقه اخرى ديال القشده بيضة، ما تنديرو فيها حتى حاجه، تنطلعوها عادية وتنسرحوها على ال moule باش تاخذ داك الشكل ديالو. مفهوم اختي سناء؟ ياك؟ وتندخلوها ال congélateur، هادي direct ال congélateur، ونخليوها تبرد مزيان. منين نهزوها نديرو ايدينا فوق la crème، ما يلصق لينا حتى حاجة مازال. تنمشيو تنصاوبو واحد القشطه، واحد la crème. تنديرو la crème pâtissière في 4 البيضات، تنديرها انا ب4 البيضات كاملين، ما تنعزلش الصفر البيض. اييه واخا. تتجينا زوينة في la couleur، ما تجيش صفرا بزاف، تتجي صفرا باردة. تنديرو 4 البيضات، تنضربوها مع 150 غرام ديال السنيده، مع قبصه ديال الملح. تنضربوها مزيان، تنخلطو كلشي تتذوب لينا ديك السنيده في البيض. وتنزيدو عليهم 40 غرام ديال النشا، وتنعاودو نخلطو. عاد كنزيدو نص لتر ديال الحليب يكون بارد، وتنديروها على نار مهيله، وحنا تنحركو مزيان، تنحركوها في اللون الدم، تنديروها على نار مهيله، تنقصو البوطه حتى تتعقد لينا. تنمشيو تنحطوها على الجانب، تنغطيوها غير بشي تبسيل باش ترجع la vapeur ديال سميتو، باش ما تقساحش لينا من الفوق. تنوجدو الكراميل، تنصايبو، تنديرو 2 كيسان ديال سنيده، ما تنديرش فيه انا الماء، تندير السنيده على البوطه direct وتنقص. مفهوم اختي سناء؟ ياك؟ وتنقصو، تنديرو على نار مهيله، وتنبقاو نحركو الكراميل، ما تيبغيش تحرك بمعلقه ديال inox، تنحركوه من احسن بالعود. تنبقاو نحركوه حتى تيذوب لينا، تيولي اللون ديالو ذهبي. تنزيدو فيه معلقه ديال الزبدة. ملي تنديرو الزبدة تبدا تطلع فيه الرغوه، تنحيدو على البوطه وتنحركو. تنزيدو على ديك la crème pâtissière اللي درنا. كتبقى مع معلقه ديال الكراميل، معلقه صغيرة ديال الكراميل. تنحركوهم مزيان، وتنطلعو القشده مع السكر glacé، السيترو ديال القشده مع السكر glacé، مع واحد 4 المعالق، حيت حلوة بزاف عندنا الكراميل حلو فعلا، نردوا البال هاد النقطة. تنديروها غير 4 2، ما تنديروش بزاف ديال السكر glacé. اييه. ملي تنخويو la crème pâtissière مع الكراميل اللي خلطنا وتنزيدوهم، تنبقاو نحركو مزيان غير تدفى لينا شويه، تنخويوهم على القشده اللي طلعنا. تنخلطو كلشي اختي سناء وتنمونطيو بها، تنخرجو la génoise ديالنا من الفريغو، تنمونطيو بها الطبقة الاخرى هادي. تتجي la couleur ديالها بحال الكراميل. تنمونطيوها، تندخلوها للفريغو، تتجمد مزيان. انا من الافضل تتبقى ليلة كامله. دابا السيدات راه عندهم الوقت اللي غيوجد، مازال الوقت. ايه فعلا، لانه المراحل ديالها ساهلين، يعني خصنا نضبطوا المقادير كيف ما ساهلين ومبسطين. وانا اختي سناء هادو درتهم في ال mariage ديال خالتي ودرتهم gâteau pièce montée. انايا درتها طبقات كبيرة وجات هائلة وجات حتى في المذاق ديالهم ما تيتبانش ديك la crème pâtissière نهائيا، ما تتبان واحد le goût زوين مع مخلطه. اي كيف ما قلتي نردوا البال غير الحلاوة كيف ما قلتي، لانه عطيتي بزاف الحويجات اللي فيهم الحلاني باش يعني السكر غير الحلاوه. على حسب الذوق. القشده هذه خصوصا هذه ديال الكراميل نقصوا القشده، نقصوا من الحلاوة ديالها. واخا باش تجينا هي هذيك، باش ما تجيناش حلوة بزاف. تجينا هي هذيك. بالنسبة للتزيين ديال هذه. اييه، هذا ال gâteau glacé بال caramel، اي التزيين ديالو؟ بالنسبة للتزيين ديالو، يا تنديرو دوك اللي قلنا في الاول، تنكتبو في الورقة وتنخليوها حتى تتكرم. ولا تنهزو، تنديرو تنصاوبو الكراميل، تنديرو جوج كيسان ديال السكر سنيده، تندوبوهم على نار مهيله حتى تيذوبو تيوليو ذهبيين، تنزيدو معلقه ديال الزبده، تنزيدو les filets d'amandes بحال غنصاوبو ال nougat. تنزيدو les filets d'amandes يكونوا محمرين غير شوية حيت الكراميل تيكون سخون باش ما يتحرقش لينا اللوز. بعض المرات السيدات ما تيردوش البال هاد القضيه، تتعب فيها تتلقاها مره. واخا. تنديروها في واحد البلاكيطه، تندخلوها للثلاجه حتى تتبرد مزيان، حتى هي تتولي قاصحة بحال الزجاجه. واخا. ديك الساعات عندنا اختيارات، هي تنهرسوها غير عشوائية تتجي زوينة من الاحسن. تنبداو نهرسو فيها، تنديرو مثلثات ولا شي اشكال تتخرج لينا زوينين. ولا تنهزو اي طابع بغينا، داير، مربع، المهم على حسب ولا معين. من الاحسن تيكون الشكل ديالها قطعناه carré، الا بغينا نلصقو على شكل معين في الجناب. كان التزيين مفهوم يا اختي؟ مفهوم تبارك الله عليك. تنلصقوها في الجناب، تنبداو نلصقو، تنديرو الاشكال اللي بغينا، تنبداو نلصقو في الجناب غير بالجليكوز. من الاحسن نلصقو بالجليكوز حيت تيلصق ما تطيحش مازال. تنلصقو الجناب تتجي بحال شي الشكل ديالها تيجي زوين بهاد الطريقة هادي. الفوق عندنا يا تنكتبو bonne année حيت دابا راس العام، ولا كاينين واحد اختي سناء واحد العقيقات راه تيكونوا مذهبين بالالوان. تنديرو ليه هذاك العقيق من الفوق كامل تنرشوه. ودابا حاليا متوفرين في الاسواق على شكل قليبات. بالوان مختلفين ملمعين. هذيك الكراميل نديرو لها غير هاد la décoration تجي زوينه. هاد التزيين ديال العقيق كيمشي يعني هكا في مناسبات خطبه ولا عرس مثلا، ياك؟ في ال pièce montée. بالنسبة لهذا راس العام نديرو الوسط ديالها تنسدو ولا تنبداو نرسمو وريضات ب la crème chantilly بال poche. تنديرو نمره 3 تتكون زوينه. تبارك الله عليك فاطمة الزهراء، الله يعطيك الصحه، مشكورة جدا جدا على هذه الاقتراحات اللي عطيتيهم لنا بطريقة مبسطة وشرحتي مزيان وخليتي المستمعات انهم يسجلوا المقادير والطريقه. الله يعطيك الصحه، واكيد ان شاء الله نلتقيو بك يعني فرصة مقبله والمزيد من الاقتراحات من عندك. يعني انت اختصاص ديالك في الحلويات، ياك فاطمة الزهراء؟ الحلويات والطبخ. انا la pâtisserie تنديرها بزاف، حتى الطبخ عندي. لا فعلا باينه يعني كتميلي بزاف يعني الفن الحلويات. شكرا لك بزاف. انا لكم اللي كنت تنقرا في ال quatrième، دابا شي. سنين. تبارك الله. اييه. ملي كنت تنقرا الحصة ديالي تتبدا تندير الكيت، تنكون في القاعة بعد مرات تندير الكيت. لينا الشرف، بارك الله فيك فاطمة الزهراء. ما كاين حتى مشكل. لا اختك، غادي نسخوا معك ان شاء الله في حلقات مقبله ونوعينا هكا ما بين الطبخ وما بين الحلويات ان شاء الله، لان في حاجة هاد الاقتراحات من عندك. باذن الله عندي les salades بحال les gâteaux. ان شاء الله. واخا، وجدي لنا غير منو ان شاء الله وحنا معاك نسقوا معاك في الحلقات المقبله. الله. تبارك الله عليك. غادا نصيفط لك في الواتساب. واخا، سلامي ليك ولكل الاسرة ديالك وبوسينا الكسكوته بيان. شكرا لك بزاف على تواصلك معنا.